حلقة اليوم مش ممولة لا من الماسونيين ولا من الصهيونية العالمية ولا من أي جهة، وما في أي مؤامرة تحاك في حلقة اليوم. كيفكم؟ اليوم راح أحكي عن كتاب اسمه Relax It's Just God. يمكن الموضوع يكون غريب شوي لكنه مهم جدا. بحكي عن التربية العلمانية. للأسف كلمة علمانية وقعها ثقيل شوي على المستمع العربي. الكاتبة ويندي راسل هي ملحدة. أثناء تربيتها لبنتها كانت مهمشة موضوع الدين بالكامل. فبيوم من الأيام وهي راكبة السيارة مع بنتها اللي كان عمرها 5 سنوات، ففي الطريق البنت صارت تحكي للأم عن الأمور الدينية اللي أخذتها في المدرسة اليوم. فالأم طبعا انصدمت، فروحت على البيت معصبة ومنرفزة، وصارت تحكي لزوجها إنه كل مخططاتهم في التربية رح تنهار. فزوجها حكى لها إنه relax it's just God، إنه مش مهم بنتنا شو تؤمن، مش مهم هل راح تؤمن مثلنا أم لا، المهم نعلمها إنها تختار الإشي اللي هي فعلا مقتنعة فيه وراح يخليها سعيدة ومبسوطة بحياتها. فمن هون اجت فكرة تأليف هذا الكتاب في مخ ويندي راسل. الكتاب راح يساعد الآباء والأمهات الغير متدينين في اختيار الزمان والمكان واللغة والطريقة مشان يحكوا مع أطفالهم في موضوع الإله والأديان بكل انفتاح وبدون تلقين وبدون خوف وترهيب، وكيف يكون النقاش ممتع وتفاعلي، وكيف يحكوا للأطفال عن الموت بدون ما يتطرقوا للجنة والنار، وكيف تتعامل العيلة مع الأقارب بخصوص الاختلافات الفكرية والدينية معهم بدون ما يخسروا أقاربهم، وكمان كيف يتعامل الأهل لما يتهدد أطفالهم بالنار، وهذا إشي كثير بصير. كمان بحكي الكتاب انه كيف يتعاملوا الاهل مع اطفالهم اذا تعرضوا للتنمر في المدرسة بسبب اختلافهم الديني. التوجه الرئيسي للكاتبة في هذا الكتاب انه مش لازم نحصر تفكير اطفالنا في دين او مذهب معين ونلقنهم معتقداتنا، وانما بتشوف ويندي راسل انه الاصح انه احنا نعطي اطفالنا ادوات التفكير النقدي الصحيح، وبعدين نعطيهم فرصة يشكلوا نظرتهم الخاصة للعالم، وبالتالي بيكونوا واثقين من اختياراتهم وقناعاتهم، متقبلين كمان لاختيارات الآخرين. طريقة التفكير النقدية هي راح تفيدهم مش بس بقراراتهم الدينية، وإنما كمان راح تساعدهم يكونوا عقلانيين وعندهم استقلالية في اختياراتهم العاطفية والمهنية لما يكبروا. التلقين اللي بتقصده الكاتبة هو تعليم الطفل إنه هناك طريقة تفكير واحدة بس هي الصحيحة، وباقي الناس كلهم ما بفهموا، ذكائهم أقل، أخلاقهم مش كاملة، أو إنه إرهابيين، أو إنه حياتهم بلا معنى. يعني إنه حتى الكاتبة هي نفسها بتحكي عن حالها، أنا لو بدي أربي بنتي على معتقداتي فهذا كمان راح يكون تلقين. فبالتالي التلقين مش بس بيمارسوه المتدينين، وإنما كل صاحب فكر اللي بينتمي لحزب سياسي، اللي بيتبنى فكر اقتصادي اجتماعي معين، إذا بده يعلم ابنه يتبنى أفكار أبوه أو أمه فهذا كمان راح يكون اسمه تلقين. بتقدم الكاتبة طرق وأساليب عديدة لطرح هاي المواضيع اللي تعتبر محرمات وحساسة جدا، وكمان بتقدم أمثلة وحالات كثير، حالات واقعية، وكمان بتحكي شو الطريقة المناسبة لكل عمر كيف نفتح معه هذا الموضوع. فمع أنه الكتاب مكتوب من وجهة نظر غير الدينية، لكن بنظري أنه هذا الكتاب مفيد جدا للجميع، للآباء والأمهات المؤمنين المتدينين، وكمان للعائلات اللي فيها أكثر من ديانة أو مذهب، وكمان للعائلات العايشين في بلد ثاني انه منتشر فيه الديانة غير ديانتهم، فراح يستفيدوا انه كيف يتعاملوا مع اطفالهم بخصوص اسئلتهم اللي بتتعلق بالاله وبالاديان، خاصة الاطفال وهم صغار كثير بيسألوا عن هاي المواضيع. وكمان الاهم من هيك انها بتنمي بالاطفال حب الفضول والتسامح والاستقلالية في التفكير. الجميل كمان في الكتاب انه في ملحق بنهايته بيعطي ملخص لكل الديانات الكبيرة مع نبذة عن اعيادهم ومناسباتهم واحتفالاتهم مشان نعرف الاطفال عليها ونحتفل مع اطفالنا بهاي المناسبات جميعا. طيب هذا الموضوع أنا بصراحة كثير شدني. أنا كنت قارئ عنه مقالات ومدونات قبل ما أقرأ هذا الكتاب، وبالتالي عندي فكرة عنه، وكنت أتبع بعض هاي الطرق والأساليب مع بناتي أنا شخصيا. فأنتوا إذا شايفين هذا الموضوع شدكم وحابين تعرفوا عنه أكثر، احكوا لي بالتعليقات برسائل خاصة الطريقة اللي بتحبوها بتشوفوها مناسبة مشان أتوسع فيه أكثر. ممكن أعمل عنه حلقة، حلقتين، 3. بس بالنهاية ما تنسوا تشتركوا بقناة الفهرس. كان معكم أيمن العقرباوي، استمتعوا بحياتكم. سلام.